السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ لبنى. اليوم أعزائي المشاهدين راح نقدم لكم وصفة بزاف سهلة واللي هي الأرز. كما تعرفوا حنايا توجور لي زالجيريان نطيبوا الأرز نتاعنا أبيض، يا نفوروه كيما الطعام، يا نديروه ستيل كغاتا، يا ثاني نديروه في السنيوه ونغطوها بالومنيوم شغل يطيب في الفرن. اليوم الطريقه تاع طهي تاع الارز نتاعنا راح تكون شويه مغايره على الطرق اللي فاتوا. اليوم راح نطيبوه في الكاسرول نورمال فوق النار عادي جدا. ويعني تقدروا تطيبوه بلا لحم، تقدروا تطيبوه بلا خضره، تقدروا تطيبوه بادوات بسيطه فقط، يعني بوش عندكم في الدار. عندكم حبه بصل ونص حبه طماطم وشويه توابل وشويه زيت والصلاه على الحبيب، يعني يجيكم ارز ولا اروع. اعزائي المشاهدين راح نمر لطريقه التحضير. على ما اظن ان المقادير واضحه، راح نوضحها معكم في نحكموا الكاسرونه تاعنا. نديروا فيها الزيت، نديروا فيها البصل، نديروا فيها نص حبه طماطم مسكرفجه، زعتر، هنايا عندي توابل، عندي زعفران، عندي راس الحانوت، عندي ملح، عندي شويه زنجبيل مطحون. نفرغ كامل التوابل تاعي لهنايا. بالنسبه لهذه الوصفه تقدروا ديروها بلا لحم. انا هنايا عندي زوج طراف جناحتين تاع الدجاج حبيت نضيفهم. نحطها فوق النار تتقلى ونولي نوريكم الرز نتاعنا كيفاش انا رايحين نعبروه. بعد ما خلينا الرز نتاعنا يتقلى فوق المقادير تاعنا يتقلى فوق النار، راح نوريكم الرز نتاعنا كيفاش انا رايحين نعبروه. انا هنا عندي هذا البول راح ندير به 3 كيسان ونص، باسكو حنايا كيما توجور نقولكم بلي حنايا عائله ربي يبارك، يتم خصني نضاعف المقادير وانتم كل واحد واش يدير. اللي يكون عائله صغيره يدير كاس ونص حتى زوج، يعني عينكم يزينكم على عدد افراد العائله. انا هنا راني رايحه نعبر 3 ونص. بالنسبه للرز هنايا راح نفور، ما راني رايحه نغليه في الماء، ما راني رايحه نديرلو حتى حاجه، راني رايحه ديريكتومون كي تقلى لي الكاسرونه تاعنا تتقلى لي البصل وتتقلى لي الطماطم مع الزيت ومع التوابل، راح مباشره نرمي الارز نتاعي ونكمل حتى هو نقليه فوق النار. هنايا بعد ما تقلت لي البصل والطماطم والتوابل وهذوك جناحتين اللي درتهم، راح نفرغ مباشره الارز نتاعي. كما قلت راح ندير معكم 3 كيسان ونص. بعد ما درت هذوك 3 كيسان ونص اللي هنايا تاع الارز، راح نكمل نخليهم يتقلاو لي شويه في هذاك الزيت وفي هذاك البصل والطماطم. نبقى نحرك بهذه الطريقه. سمحوا لي انا ما قدرتش نحرك، خصني نحرك بزوج يدين باسكو راني نصور بيد ونخدم بيد، خاصكم تعذروني اعزائي المشاهدين. هنايا كما قلت ونكرر نبقى نحرك في هذاك الارز نتاعي مع الجناحتين هذوك والطماطم والبصل حتى وين يتشرب لي كامل هذاك الزيت ولاصوص اللي دارتها الطماطم. ومن بعد نمرق بالماء عادي جدا، نغرق لاكاسرول تاعي وحتى وين يطيب. وكل ما نشوف الماء تاعي ينقص راح نضيف الماء كيما مرفين نطيبو عادي جدا. نروح نحرك الارز نتاعي ونمرق بالماء ونعاود نوليلكم فيما بعد. هنا اعزائي المشاهدين بعد ما طاب الرز نتاعنا راهو ثقيل، شوفوا الكميه تاع كيفاش زادت. كي تبقى له هذيك شويه تاع لاصوص تاع خلاص راهو راح ينشف الرز نتاعنا، تبقى له غير شويه تاع لاصوص هذيك ثقيله. حنا واش نديرو نرمي هنايا صوص تاع ثوم ومكعب من الزبده، نرميو هذاك المخلوط
الخضر من الثوم، الفصوص نتاع الثوم، نبقى نخلط هكا حتى وندير ليه هذاك المكعب نتاع الزبدة. الثوم نتاعنا يطلق البنة نتاعو داخل لاصوص نتاع الرز نتاعنا، ونشوف لنا الرز ديال ونلتقي في صحن التقديم. أعزائي المشاهدين، هذا هو طبق اليوم، الرز بطريقة جديدة، يعني غير اللي مورفين نطيبوه بها. رز أصفر، رز بزعفران، جو والله بنة ولا أروع. وفي نفس الوقت ما يديش وقت الطهي نتاعو، يعني مدة الطهي نتاعو 20 دقيقة يا ربي. كي كنت نطيب فيه عفوا، كنت كل ما ينشف لي الرز نتاعي نزيد له كمية من الماء، وهكذا حتى وين طاب لي الرز نتاعي أبيض. وننصح بهذه الوصفة بزاف للنساء العاملات، يعني كي تجي في المدة تاع الفطور هذيك تقدر طيب هذا الرز، يعني ما راحش ياخذ لها الوقت 20 دقيقة 25 دقيقة يا ربي. أعزائي المشاهدين، اليوم راح نقول لكم تهلاو في رواحتكم، إن شاء الله نلتقي في وصفات أخرى. مع السلامة، إلى الملتقى إن شاء الله.